حكيمي تيمكن، حكيمي تيمسكن. اوكي، قال لك مشجع سعودي يرد بعد انتصار المنتخب المغربي. شتي شوفوا عشيري، شوفوا شوفوني. هذا هو خونا اللي كان كيقول لهم، اش كان كيقول لهم؟ والله المغرب ما غتأهل الا بامر من السعوديه، ولا قال لهم ما غتأهلش. اش قال لهم هذا؟ انتهت المقابلة، انتهت في الملعب. احنا اخوان، اوكي؟ اخوان، حبيبي حبيبي. هاي كنسلينا الاقامة كاملين. حبيبنا حبيبنا. ولينا حباب. ولاو اخوان. ولينا حباب. بنادم خاص بنادم كامون يا بنادم. ربحناكم ربحناكم ربحناكم. بلاتي مشجع سعودي. الف مبروك للجمهور المغربي، تستاهلون. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. وهذا اللي قال لهم ما غتشدوش. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. شكرا شكرا، merci beaucoup، شكرا. الله يحفظكم، الله يحفظكم، شكرا شكرا. علي طارق سكيتيوي، شكرا شكرا. ابو الكسوت راه ناضت البارح، راه كنوض هو شي لعاب. دعا معاه بالخير. لا وداك 4. قال لي دعا معاه بالخير، قال لي الله يصلح لك والديك. لون الفرحة، كنت ترى نحن ما لعبنا بالاساسيين وضيعنا ركلة جزاء، كنا الطرف الافضل، وركله جزاء اللي ضاعت كانت باستهتار. ركلة الجزاء اللي ضاعت هذاك قول ثاني بسبابنا ولا؟ حنا تنعرفوا حنا ال score هادشي ما. شوف ايها سيدي، ما لعبناش مزيان وربحناكم. الله مخور. ما لعبناش مزيان وربحناكم، راه علم الله كل لعبنا مزيان، راه ما غاديش تقيسوها. استهتار اللاعب وحاشرينكم 90 دقيقة، كنا الطرف الأفضل، كنا نستحق الفوز. شكون اللي ربح؟ بلاتي كنت الطرف الأفضل، شكون اللي ربح؟ شكون اللي 3 النقاط؟ هو ولا حنا؟ حنا. حنا. صافي. انتهى الكلام، انتهى الكلام. شجار بين مغربي وسعودي، ناري عالم اخر. تعال عليكم، انت مريح فريقك الاول. شعور جميل، منتخبين كبيرين. فريق اول كنتوا خسرتوا ب7-0. طيب وين فريقك الاول؟ لو لعبنا فريق اول. وين فريقك الاول؟ اكون جا l'équipe première راه هضره اخرى عاوتاني. كون جات l'équipe راه وهادو والله ترى، والله تا واعرين بالله، راه باقي ما بحال ما منساجمينش، كتحس ب les passes. انا حتى تفرجت في الماتش البارح، تفرجت فيه، جلست تفرجت، ماشي بقيت شاد التليفون، جاوني les passes ما فاهمينش ب les passes، فهمتي؟ هذوك les passes غاطي بزاف، les passes ما كيمشيوش بزاف اخويا، فهمتي؟ اخطاء في التمرير بزاف، هادشي اللي بان لي انا في الماتش البارح، اخطاء في التمرير. اما هما راه كانوا، حنا كنا لاعبين داك ال plan ديال نلعبوا على les contres، les contres. رجعوا اللور، خلاو لهم الكور. شي كون كانوا غير لعابه الياس درداكه، فهمتي؟ جرايه، غتكون هضره اخرى. هو ليلي، فهمتي؟ هذيك سميتو كاع ملعب فيه سميت مو كاع بركاوي، تيسيدالي ثقيل، تيسيدالي في الاخر، تيسيدالي ديال ال boxe، ماشي ديال هي يخرج هو touche ولا جوج ديال les touches. اما باش يبقى شاد كره وغادي يقلب واحد، لا ديال لا، نسى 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 نسى. هذاك كان بن شرقي، شي بن شرقي كان غيبان لك، بن شرقي، بن شرقي كان يقلب. هو البارح ما كانش لعب على les ailiers، لعب هو يفلوس في ال profondeur، لعب 4-4-2 وال milieu les ailiers، وال milieu كانوا كيضيعوا كره بزاف، كانت كره كطيح، هذوك les passes غالطين كانوا بزاف اصاحبي. الى المهم هادشي اللي بان ليا في الماتش، نقدر نكون غلط ولا شي، المهم هادشي اللي بان لي، بانوا لي ال passes غالطين بزاف اخويا. خسرتوا 7-0. ما في دقيقة، انت مريح فريقك الاول عشان كاس افريقيا، صح ولا لا؟ اخو احنا باغيين كاس افريقيا، احنا باغينهم بجوج. احنا باغينهم بجوج، هادي وكاس افريقيا بجوج. دابا لاعبين مع سوريا دابا. هاي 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 هاي. سوريا ماتش الصباح يكون قاص حتى هو. يمشي لاعبين مع سوريا هاد السيمانة، يكون ال week-end غير اليوم شنو؟ ما عرفت، المهم شي 4 ايام ولا 3 ايام غادي تلعب الماتش. حيت راه ما بقى ال Coupe d'Afrique والو. لا، نهار 21 في الشهر. اليوم لعبة الجزائر واقيلا اليوم. لا، لعبة الجزائر بطاو ماتش مليح مع العراق، بيكون ماتش زين. نتفرجوا تا هو ان شاء الله، نتفرجوا فيه. لعبه دابا لا مصر ربحت جاي. الجزائر، لا ربحت الجزائر بتولي هي الاولى، وغادي نطيحوا ضدها في ال demi-finale. لا دزنا حنا في ال quart de finale ودازت هي من ال quart de finale. ولا ربحت العراق، العراق غادي نطيحوا ضدها في demi-finale، والجزائر الا بقات تربح غادي نطيحوا direct معاها في ال finale. الا بقينا ندوزو حنا وتدوز حتى هي. حنا لاعبين مع سوريا نهار 11، نهار الخميس. لا، خميس. يعني مع بعد غدا. 3 ونص. يعني بعد غدا. ماتش زوين. وفلسطين مع السعوديه. ماتش جوج زوين. ماتشات زينين. ماتش زويون. دابا غيبانوا لكم ماتشات زوينين. دابا كاينين ماتشات زوينين. الثانية الاردن غتلاقى مع الثانية ديال الاردن. مع من غتلاقى الاردن؟ الاردن بات طيح مع وقيله الثاني، بات تحيا مع الجزائرية مع العراق. دابا الجزائر والعراق بجوج مأهلين. لا، دابا باقي الجزائر ما ضمناتش حيت عندها 4 نقاط. حنا نمشيو نشوفو وتابع دابا. السودان عندها نقطة. نمشيو نشوفو دابا حنا. الاردن عندها 6 نقاط، تأهلت. الاردن راه عندهم جمال سلامي الاردن. راه غادي معاهم مزيان، راه مأهلين لكاس العالم هما. لا، داز طاحوا مع الجزائر نيت في المجموعة مع الارجنتين والنمسا. جمال سلامي تا هو مدرب ناضي، ها والله تا واعر بالله. راه هو اللي كان شاد المنتخب المحلي في 2018 فاش كنا دينا في المغرب، باش كنا دينا الشان كان، ولكن بالرجوله كانوا لعابه واعرين، كان بانون، كان تا الرجاء والوداد والجيش، كان نهيري، كان بانون، كان الكرتينيت، كان حفيظي، كان جبيره، كانوا لعابه كبار صراحه، لعابه كانوا واعرين ديك l'époque، كانوا لعابه زوينين. حتى في 2021 فاش كنا خسرنا مع الجزائر كانت équipe واعرة على دابا. من ناحية اللعابه والكم ديال اللعابه اللي كانوا، ولكن حتى دابا مجموعة زوينه، والله الا مجموعة زوينه. غير كانوا ناقصين الاليات، انا كانوا خالعين الاليات. اما هي من ناحية ال défense داك الشيء مزيانين، milieu terrain كلشي مزيان، gardien، فهمتي، مجموعة زوينه. كنتمناو هاد la coupe نديوها ان شاء الله. يعني يا سيدي مصر خاصها تربح المعلم. مصر خاصها تربح، بلاتي، مصر خاصها تربح. OK، العراق والجزائر، الجزائر خاصها تتعادل ولا تربح حيت هذا هو بيكون ماتش زوين. حيت الا ربحات السودان، السودان غتولي عندها ثلاث اربعة النقاط. الجزائر خاصها تتعادل ولا تربح. الا تعادلت، الا خسرت غيدوزو غيشوفوا ديك les marqués كتار وداكشي. OK، plan so مزيانه مزيانه. غنتفرجوا اليوم في ماتشات، غدا ما كاين والو، غدا ال repos، والخميس يبداو ثاني. واش من غدا repos؟ غدا ما كاينش ماتشات غدا. اف coupe d'Arabe. ما صحانيش داوي على الكره كامل. لا لا، غدا كاين الكره، حتى اليوم كاين الكره، اليوم كاين البارسا والسيتي. البارسا والسيتي. لا، السيتي اش من السيتي؟ شكون؟ لا، السيتي والريال، ياك؟ السيتي والريال، تلفت تلفت تلفت. هذوك السيتي والريال حتى الغدا. اليوم ليفربول والانتر والبارسا وفرانكفورت. اليوم لعب البارسا، غدا الريال. صافي، تلفت الساعة. الريال غدا ثاني نقوسوا عليها. كثروا لنا الماتشات الساعة. البارسا عم لعبه اليوم. مع فرانكفورت. خاصها تربح البارسا. راه هادي باينه. الريال غدا مع السيتي، ناري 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 ناري. الونزو غدا. خسر طار. هما راه دابا كيوجدوا ليه، قال لك محال يكمل. OK، نمشيو نكملوا هنا. عليكم، انت تعال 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 عليكم، انت مريح فريقك الاول عشان مين؟ انتوا اخواتنا ما عشان كاس افريقيا. لا. مغاربة الاخر، مغاربة عالم. مباراة ثانية ان شاء الله. انت فزت بكاس المغرب، كاس افريقيا، اخذت كاس افريقيا ان شاء الله، يعني ما اخذت كاس افريقيا. مباراة جميلة، الطرفين كانوا جميلين، فريق منتخبين كبيرين. لا، انا الثقة كاملة في السي وليد الركراكي والمجموعه، غادي نديو ان شاء الله ديك coupe d'Afrique ان شاء الله. ان شاء الله غادي غتبقى في البيت، ال home. الكل لعب قدم مستوى جيد، الحمد لله. النهائي ان شاء الله. الكل تاهل، اخوان وكلهم تاهلوا، وان شاء الله يتقابلون كلهم في النهائي ان شاء الله. بالتوفيق للجميع. ويلي، النهائي غيوليو لاعبين فيه اربعه. بحال مبخر. شوف واش قال هاد السيد، مبروك ليه. الف مبروك للجمهور المغربي، تستاهلون الله يبارك فيك. الفرحه، لكن الله ترى يبارك. نحن ديروا له بشوي. اللي معاكم ترى التحصيل حاصل. المباراة الحقيقية بالمنتخب كامل راح يكون ضدكم في الأقصائيات، راح تعرفون المنتخب السعودي في الأقصائيات. تخيل تقصاو من الاقصائيه. فهمتي؟ زرده 5-5. بحال والو. المغرب راه كيقول لهم عندك تغلط، عندك تغلط، ديروها زويونه، دويو زوين، attention. هاتوا المغرب، هاتوا المغرب، ها هو جا المغرب. اوه، ماذا حدث؟ ماذا حدث؟ ملعوبه. صدارة المجموعة. أما فيما يخص جمال مبارك المحرم الكويتي، ماشي المحلل. ها واحد خونا ما عرفت شنو، شي محلل كويتي ما عرفتش، دابا نشوفوا الفيديو ديالو. شو ما تكون محلل الذي يتكلم عن أعمار لاعبين المنتخب الوطني المغربي لأقل من 20 سنة. اللي قلت لك قبيله فاش كنا داوين. هل تعتقد أن الفيفا زريبة؟ الشيء الوحيد الذي أثبته بما قلت أنك حاسد وحاقد يا جمال بدون جمال ومبارك بدون بركة. والجمهور السعودي تحياتنا، مباراة كانت قوية وكبيرة ونلتقي في النهائي. احبابنا احبابنا احبابنا، عادي، مباراة كرة القدم عادي، ضروري كنا حنا نقدروا نخسروا عادي عادي، حبابنا، ولكن المهم ربحنا حنا، المهم ما نخسروش. لا، هذا هو المهم حنا عندنا. هكاك واحد تمجنين هاك. مرمى، تنفيذ كارثي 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 من الحمدان، كارثي من الحمدان. وين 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 وين؟ أوه. هاد راه ماشي بانينك، هاد راه باني السقف. باني ستروي. ركلة مرمى. شي سوداني على عند الحارس بن عبيد إلى ركلة مرمى. شي هذا صعب واش مارك هذا. بن عبيد، لو كنت مخلص. وي وي، راه تزقلت، وي راه تزقلت. البوكلي بوكلي اجل هادشي. شي واحد كاتب لي الحاج طيط، كتب لي مسكين الحاج طاح ليه السكر. هو هذا اش قال لي؟ قال لي هذيك هاد الحاجه تا غادي يمشي يشري داك اللي ضيعو غادي يديه يرعى به الغنم. شتا البارح الاخر، ها هو خونا داك الكويتي جمال مبارك اللي قال لك حكا مسكين مسكين مقصح. في كاس العالم الاول الاصغار تزوير على خطأ. هذا اتهام خطير، هذا تتابع عليه في المحاكم الرياضيه، اقسم بالله تتابع. حرام صاحبي، والله ما فهمش المغرب اش داير ليهم. ما عرفت اخويا هذا. ما فهمتش. المغرب حقق كاس العالم للشباب الاخير بسبب التزوير في سن اللاعبين ديالهم، هادشي اللي قالت خونا هذا. واش ça va ça va شويه، ça va شويه، علامه صاحبي. دينا كاس العالم صافي يا صاحبي، دينا كاس العالم، دينا. دينا تحساب لينا داك كاس العالم، ها بقى تحرنط، ها بقى دوي مزيان، دوي دوي اخويا دوي، فهمتي باش تعرف راه محرق مين بنادم، محرق مين بنادم. تتهم الجامعه الملكيه المغربيه بالتزوير في الاعمار، اسحب كلامك من المجلس يا هذا. لا ما الله يعطيه الصحة هذا بعدا، هذا الله يعطيه الصحة بالرجولة. لا، اسحب كلامك، لا. الله يعطيه الصحة، عطاه على شي دور بالرجولة، سكتو. لا، باش يجلس. راه كان واقف وجلس. حسين عموته، ديما ديما مغرب، ديما ديما مغرب. الحمد لله، مباراة رجولية، هنيئا لأسود الأطلس. مبروك لكم، مبروك للسعودية التأهل. السعودية طبعا. تستاهلون. مبروك لأسود الأطلس. مبروك، الله يبارك فيكم، merci merci. الله يبارك فيك، شكرا اخويا، شكرا، شرف لينا. ميرسي. خونا هذا بقى داوي، فهمتي، بقى داوي خويا. دينا كاس العالم عن جدارة واستحقاق، كل شيء شاف بان المغرب كانوا يستاهلوا، داروا compétition اللي خياليه. السلام عليكم. وتا ديك demi-finale ديال كاس العالم شي يصير دوي عليه. زوروا الاعمار تا هو. تا هما زوروا الاعمار، تا سير ولي سير بحالك، فهمتي. ان شاء الله وكاس العالم تاني 2026 جاي تاني غنديرو تاني شي انجاز اللي خيالي، فهمتي. حنا كاس العالم دابا ولا عندنا ديك دور المجموعات bricole bricole، غندخلو ان شاء الله تاني تلقاونا تاني finale، علاش لا، finale، demi-finale، finale اخويا. حنا هاد المرة باغيين finale اخويا. عندنا والله الا عندنا effectif واعرة بالرجوله. خاص غير تخدم عليه. دابا هذا هو ال plan، بحال دابا دوك ديال ال U20 اللي داو كاس العالم. تخدم عليهم مزيان. هذوك ان شاء الله هما اللي غيلعبوا في الاولمبيك 2028 في ميريكان، في لوس انجلوس واقيلا. غتلعب بهم في الاولمبياد مزيانه، توجدهم فهمتي، يدخلوا في des compétitions لي كبار، توجدهم لكاس العالم 2030 وتبقى غادي هكا ديما كاين الخلاف ديما. والله plan اصاحبي، plan، والله الا plan فهمتي. 2026 زاهيه ان شاء الله، هادشي اللي دينا Coupe d'Afrique، بارك بارك Coupe d'Afrique، وأرانا نديو حيدون ونفوكسيو على شي وحده اخرى ثاني ان شاء الله. نديو هادي بعدا نضمنوها ثانية تضمن، ورا نفوكسي على كاس العالم تا هو نديرو فيه تا هو شي نتيجة خيالية تخلي ثاني كلشي داوي، كلشي داوي وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي فهمتي. نتمناو خير المنتخب ديالنا في كاس.